Hello Morocco. فجينا نردو على ديك اللي في الاتحاد الاشتراكي اللي قالت لهم قاطع. فاحنا لا كنا من القاطع، ترى باك تا هو معنا من القاطع، وماماك جاية معنا من القاطع، وخالتك من القاطع. فهذاك قصدتي بها الشعب المغربي كامل بصفة عامه، ب général en généralement قلتي الشعب المغربي كامل. فخلاصه القول ما تبقاش تسبوا المغاربه. خلاصه القول وصلتوا بهذاك المكان اللي نتوما فيه بالمغاربه، بالمواطنين، بالناس الفقراء، بالناس الاحياء ديال الشعب، حيت كون ما كانوش هذوك الناس ديال الشعب ما كنتوش غتكونوا تما. بمناسبة حرية التعبير كتبقى عند الانسان يقول اللي بغى يقاطع، وقاطع بواحد الطريقة حضارية و لقات اقبال جيد عند الناس كاملين، ما هرسوا ما فرقعوا ما والو، ما عجبهمش الحال. فحتى شي واحد ما غيحس بمواطن ضعيف، حتى شي واحد ما يحس بمواطن الفقير. فلهذا نتوما واخدين كريمة à vie، يعني غتسالي ديك 5 سنين غتبقاي تخلصي à vie واحد 10,000 درهم ولا ما عرفتش 15,000 درهم ولا ما عرفت 20,000 درهم، ماشي 1500 درهم. من حقك تقولي القاطع، ولكن القاطع هي اللي فوطا عليك المرة الجاية، القاطع هو اللي غينتخب عليك المرة الجاية. كنتمنى من المغاربة يعيقوا صوتهم، ما يبقاوش يبيعوه وما يبقاو يعطيو حتى شي واحد. الصوت خصو يعطي لواحد اللي غيستاهل به، au moins bac plus 7 ولا bac plus 7. انت اصلا ما كتبانش عليك البرلمان، كتبان عليك بحال شي وحده خدامه في حبس. الله ينجينا منكم. بسببكم حنا هجرنا لهاد البلاد، بسببكم حنا خوينا هاد البلاد، بسببكم الدراري باقيين كيموتوا في بحورات الناس، بسببكم الدراري باقيين كياكلهم الحوت حيت ما لقاوش العيش الكريم في ديك البلاد. حيت منا حنا الاولين لقينا العيش الكريم غنبقاو، ما لقيناش العيش الكريم راه هربنا. والمواطنه حتى شي واحد ما غيقدر عليها، حيت المواطنة كتجري في العروق وفي الدم، ماشي بحالكم نتوما، هي تشري من عندي يا ما تشريش من عندي خائن. خلاصه القول بركة. كنتمنى تحاسبوا، حيت لو كنتو في بلد ديمقراطي وفيه القانون وكيطبق القانون على الجميع كنتو غتحاسبوا على هاد الهضرة هادي وكنتو غتوقفوا. راه avant-hier، même pas avant-hier، والبارح واقيلا وحده في البرلمان في الانجليز ديميسيونات. نتوما ما تقدروش ديروها حيت نفسكم باردة وباغيين مصلحتكم. كون بغيتو مصلحة الشعب كون راه كديميسيون. حتى شي واحد ما كيدويش على الشعب، حتى شي واحد ما كيمثل الشعب. وكنتو تمثلوا الشعب ما تخرجوش تقولوا هاد الهضرة. فكنتمنى من الناس مغاربة جميع عقشوا فنديروا مقاطعه هذيك ديال الموازين، حيت ما صالحاش لينا، ما صالحاش للشعب. اش فيها هاد الموازين؟ فالليواط كتلوط دريه، واحد متشكي عليها، واحد متشكي على دري. فكنتمناو تكونوا بخير وتعيقوا شوية، راه كيتسطاو عليكم، باغينكم تبقاو في الفساد وفي حتى لقيت اللي تبغي، ما كروش يخرجوا واحد اخر. كنتمناكم تعيقوا، كنتمنى من الشعب يعيق. فتحيه لكم، كنتمناكم تقاطعوا حتى داك Morocco Mall، ما فيها والو، هو عاق عليكم بالحليب قدام عباد الله اللي معاه، حتى نتوما عاقوا عليه، حيت نتوما اللي كتسيروا، نتوما اللي كتوصلوا، نتوما اللي بغيتو توصلوا كتوصلوا. فبالاراده، اذا اراد الشعب الحياة فلا بد من نسينا عليها. كنتمنى يكون كلشي بخير. اما داك عبد الريفي ولا عبد الويفي ولا هذاك ما عندوش كرامة وماشي راجل. لو كانت عنده راجل دره وحده ديال 0.1 ماشي حتى 5 ديال الرجولة ما غيخشيش مرتو معاه وما غيبينش مرتو. ونقول لكم واحد القضية، داك الشاربه ماشي من القادوس، مع عمر مولف سيدي عليها، بغى يتصعب راسو غيدير لهم اشهار دابا غيدبروا عليه. راه اخر ما كاين كروكس كان اكبر بركاك في كازا، صيفط كاع عباد الله الحبس، نهار الاخر سدوا به الثقبه وينتحر. ها باش نقولوها لك. اما هذاك عبد الريفي ما تبقاوش تجاوبوه، ما تبقاوش بارطاجيو، حيت هذاك هدفله عاد فلا ويصدق، ما دفل ويصدق. Ciao، je vous aime beaucoup. السلام عليكم.